بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين آمين. لا إله إلا الله العزيز الجبار. لا إله إلا الله الواحد القهار. لا إله إلا الله الملك الستار. لا إله إلا الله الكبير المتعال. لا إله إلا الله خلصنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا أحد يا أحد يا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا كتاب من محمد رسول الله رب العالمين إلى من طرق الدار من العمار والزوار والسائحين إلا طارقا يطرق بخير يا الله. أما بعد فإن لنا ولكم في الحق سعة فإن تك عاشقا هالكا أو مولعا أو فاجرا مقتحما أو راغبا حقا أو مبطلا فهذا كتاب الله تعالى ينطق علينا وعليكم بالحق. إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون ورسلنا يكتبون ما تمكرون. اتركوا صاحب كتابي هذا وانطلقوا إلى عبدة الأصنام والأوثان وإلى من تزعم أن مع الله إلها آخر. لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. حميم لا ينصرون. حميم عين
سين قاف تغلبون حميم والكتاب المبين تفرق أعداء الله وبلغت حجة الله ولا حول ولا قوة إلا بالله فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين آمين. لا إله إلا الله العزيز الجبار لا إله إلا الله الواحد القهار لا إله إلا الله الملك الستار لا إله إلا الله الكبير المتعال لا إله إلا الله خلصنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة لا إله إلا الله محمد رسول الله يا أحد يا أحد يا أحد بسم الله الرحمن الرحيم هذا كتاب من محمد رسول الله رب العالمين إلى من طرق الدار من العمار والزوار والسائحين إلا طارقا يطرق بخير يا الله أما بعد فإن لنا ولكم في الحق سعة فإن تك عاشقا هالكا أو مولعا أو فاجرا مقتحما أو راغبا حقا أو مبطلا فهذا كتاب الله تعالى ينطق علينا وعليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون ورسلنا يكتبون ما تمكرون اتركوا صاحب كتابي هذا وانطلقوا إلى عبدة الأصنام والأوثان وإلى من تزعم أن
مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون حميم لا ينصرون حميم عين سين قاف تغلبون حميم والكتاب المبين تفرق أعداء الله وبلغت حجة الله ولا حول ولا قوة إلا بالله فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم